Bon، السلام عليكم. والله غير كاينه هنا حاله انسانيه حبينا نبارطاجيوها معاكم. رانا هنايا في الدخلة تاع بوفريزي، هنا البونكا تاع فانسون، الدخلة تاع بوفريزي على بوزريعه هاي ليه. وهنا لتحت هنا la clinique تاع les cancéreux كانت تاع الدقة بكري. هنا كاين واحد الحاله، هنا كاين انسانه، وهنايا ولا غير هاد ال message juste حبيت الجماعة اللي يعرفوا الناشط الجمعوي تاع بوزريعه محمد امين، ينشط ما شاء الله، يعني مداري حال يعالج حالات كيما هادوما. كاين انسانه وهنايا، شوف هاد الشتا البارح قالوا لي كان بايت هنا، واليوم رانا الخميس، راهي الزوج ولا الوحدة ونص ولا. شوف هاد الشتا هذا رانا درنا له bâche، ما يمشيش الانسان هذا، راهو مريض. قالنا وسمني بوسهوه ابراهيم، ولاية مديه، بوسهوه عبد النور مولاد ابراهيم، ولاية مديه، c'est ça مديه. يعني ماذا بينا الجماعة اللي تعرف جماعة هلال الاحمر، la DAS، و surtout حبينا نلحقوه المحمد امين تاع بوزريعه الناشط الجمعوي، يعني مداري يعالج بزاف حالات كيما هادوما. والله غير ماذا بينا شغل يجاوب معانا، يبعث لنا في ال privé. على كل حال يحب يجي لهنا كش ما نعاونوه، رانا في الدخلة تاع بوفريزي في فانسون على بوزريعه. ال live ما على باليش وش به.